بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المتوحد بالعظمة والجلال المتقدس بالحسن والجمال، وهو الذي خالق لجميع الشيء والأمر بيده مفاتح الدهر، فتبارك الله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سبحان من أوجب الصلاة العيد على كافة المؤمنين من الكائنات، وحرم عليهم الصوم في الأيام الخمسة يوم عيد الأضحية وثلاثة أيام بعده متتاليات، والخامس يوم الفطر ضيافة من عنده للمسلمين والمسلمات. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سبحان من سبحت له السماوات السبع والأرضون السبع والعرش العظيم والكعبة الحسناء والركن والحطيم والزمزم ومقام إبراهيم تعالى الله ذو الجلال والإكرام، وتبارك الله الملك القدوس السلام ذو العظمة والقدرة والكبرياء جل وعلا ذو المجد والعز والآلاء. سبحان ما تقدس ذاته عن التشبيه والتمثيل، سبحان ما تنزه صفاته عن التغيير والتبديل. سبحان من تعطف على البرايا بالكرم والجود، وتكفل بأرزاق العباد لأنه الملك المعبود. وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين وركع السجود. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وسلم. أوصيكم أيها الناس اعلموا أن الله تعالى فرض عليكم الحج بشرط الاستطاعة، وأوجب الأضحية لطفا وكرامة، فجعلوا براقا ومطيا ليوم الحسرة والندامة. روي عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال أصحاب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ما هذه الأضاحي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم؟ قال: بكل شعرة حسنة سمنوا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم، ولا تذبحوا عجفاء ولا عرجاء ولا عوراء ولا مقطوعة الأذن ولو بواحدة، فعن كل واحدة منكم شاة سواء كانت ذكرا أو أنثى، أو سبع البقرة أو الإبل. وكبروا عقيب الصلاة المفروضة من فجر عرفة إلى عشر أيام التشريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم أجمعين، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه،
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم خصوصا على أول الصحابة وأعلمهم وأفضلهم بالتصديق أمير المؤمنين وإمام المتصدقين أبي بكر الصديق معدن الصدق والصفاء وعلى الناطق بالحق والصواب الذي كان رأيه موافقا بالوحي والكتاب أمير المؤمنين وإمام المتورعين عمر بن الخطاب قامع الجور والجفاء وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين وإمام المتقين عثمان بن عفان منبع الحلم والحياء وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين وإمام المهتدين علي بن أبي طالب خاتم الخلفاء وعلى القمرين النيرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين سيدي الشهداء وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء وعلى عمه المكرمين عند الله وعند الناس أمير المؤمنين أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى الباقية من العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم على السلاطين الكرام والخواقين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم وخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله أمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم أكبر